اول حاجه نحط حدايا لي دوني u0 ايغال شحال قلنا 1 un plus 1 égale 1 sur 5 un plus 1. La question A, قال calculer u1 u2 u1 راه سهله باينه هي 1 sur 5 u0 plus 1 اللي هي 1 sur 5 fois 1 plus 1 اللي هي 6 sur 5 هذا u1 u2 بقي معايا هنا مينا جمع هذاك التليفون هيبه 1 sur 5 u1 plus 1 اللي هي شحال هي 1 sur 5 fois 6 sur 5 plus 1 اللي بغات عطينا هي 31 sur 5 sur 25 هذه هي u2 صافي حتى لهنا مزيان دابا ريكورونس la question 2 ديال la récurrence قال لك montrer que pour tout n appartenant à n un inférieur strictement à 5 sur 4 montrons que pour tout n appartenant à n هنا انتبه باش تحل هذوك المشاكل انا مع صلاح التاو يكشي بالك بعدا 5 sur 4 قلنا اول حاجه نفيريفيو pour n égale à 0 علاش حيت عندنا u0 هنايا on a u0 égale شحال قلنا 1 donc u0 inférieur strictement à 5 sur 4 alors la relation est vrai pour n égale à 0. voilà la relation est vraie pour n égale à 0 بالنسبه لكم نتوما لا ريلاسيون ماشي مشكل بالنسبه للبي سي اس بي تيقولوا لا بروبوزيسيون اي فيريفيي ماشي فري elle est vérifiée صح كنقول فري تا فري تا صحيحه تا اكسبتي غير هي سي اون بروبوزيسيون soit n appartenant à n supposons que on suppose n est est inférieur à 5 sur 4 5 sur 4 on suppose et montrons que un plus 1 voilà. inférieur strictement à 5 sur 4 on suppose هذاك الشيء اللي بغينا نبينو on montre داك لو تيرم اللي موراه الا كان un داك un plus 1 on suppose que un inférieur strictement à 5 sur 4 montrons que un plus 1 inférieur strictement à 5 sur 4 فاهمين مراد ليطاب هادي اش خصني ندير هو on a supposé واحد القضيه كاين واحد القضيه شحال من واحد بحال دابا الخدمه اللي وريت شكون اللي وراني الخدمه ديال اللي تيدير دابا كاينه اش يجي تيدير تيبدا بلا سوبوزيسيون تيبدا تي اونكادري 1 sur 5 un plus 1 تاثر هو صحيح ماشي خطا وهذيك الطريقه اللي تخدموا بها الناس بزاف غير انا جو بريفير ديال لا ديفيرونس علاش حيت لا ديفيرونس تخدموا بها الا كان كسر ولا ما كانش كسر دابا نفترضوا حطوا لكم في لا سويت حطوا لكم فراكسيون فيها ان الفوق و ان التحت لونكادرومون عمرو تيخرج سمعتيني اش نقول لك ما نقدرش نأطر كاسر واش تفهمنا ما نقدرش نأطرو دونك تيخصني ندير لا ديفيرونس un plus 1 moins 5 sur 4 égal تنحسب اللي هي شحال اشنا هي un plus 1 قلنا هي 1 sur 5 un plus 1 plus moins 5 sur 4 اللي هي شحال عافاك هنا هي 1 sur 5 un بطاطسنا هي moins 1 sur 4 ونعمل 1 sur 5 قلنا التعميل اش نديرو في التعميل هاد ليطاب هادي راه ماشي ضروري في الحقيقه غير هو احسن غير هو الا كان عندنا كسر ضروري خصنا نديرو هادشي اللهم ديما نديروها ايه ولكن الا ما كانش كسر كنخدموها هكا ولا كان الكسر كنخدموها هكا صافي خدمنا داك النهار الكسر كسر المهم الا كان عندنا الكسر ضروري خصنا نديرو لا ديفيرونس ونديرو لونكادرمون ديال البسط والمقام ضروري وهادي ديما صحيحه دونك الا ولفتو هادي باش يجيكم كسر غادي تبيتو اونكادريو صعيب ما يمكنش فهمنا عملنا ب 1 sur 5 دونك moins 1 sur 5 ملي تنعملو تنضربو في المقلوب 5 sur 1 ونحسب بطاطسنا هي 1 sur 5 un moins 5 sur 4 هذا هو un plus 1 moins 5 sur 4 une fois تنسالي هادشي تنبدا بلا سوبوزيسيون on a supposé un inférieur strictement on a supposé que un inférieur strictement à 5 sur 4 هذا l'encadrement ساهل ماشي بحال l'encadrement الاخر اللي بينا نمشيو بلوس مع الضرب تيكون شويه قاصح implique تنكادري هادشي اللي entre parenthèses donc moins 5 sur 4 وهنا moins 5 sur 4 انا بغيت un moins 5 sur 4 دونك خصني un نقسم منها 5 sur 4 ولا نقسم منها 5 sur 4 خصني نقسمها بالجهه الاخرى فهمنا دونك هي un moins 5 sur 4
inférieur strictement à 0 directement. Ou bien je dis que ça on 1 sur 5. 1 sur 5 il est qu'un positif, tu pas le même ordre. Ça fait واش هي هذه؟ ولا كان نيجاتيف مثلا تنقلبوا اللوط. كان صغير تولي كبر. اش هي هذه؟ هي هذه. هي هذه. Donc il y a un plus 1 moins 5 sur 4 inférieur strictement à 0 implique un plus 1 inférieur strictement à 5 sur 4. Il y a quelque chose qui brille. On suppose, montrons que... Oui. هذا رد البال. هذا لا بلتي لي زدتي شي حاجه لا ما زدت والو رد البال. غير هادي هذه هي هذه ياك. هذه شنو هي؟ ايكال هذه. جيت وانا نرومبلاسيها شتا. عادي تي موان 5 سور 4 جا اخرى علاش ما كنديرش كنقدر بعد ما تمشي ندير هذه نيشان هو شوف انا جو بريفير ديرو من هنا لهنا كاع صافي انا دابا اون ديتاي باش تعرفوا كيفاش درنا اليوم اي واحد القضيه نقول لك اشنو لوبجيكتيف عندنا قلنا اون سوبوز مونطرون كو دونك سي نبدا من لا سوبوزيسيون ونوصل لهذاك اللي بينا الريزولتا داكشي اللي بغينا داك اللي قلنا مونطرون كو دابا صافي باين d'après le principe de récurrence UN inférieur strictement à 5 sur 4 d'après le principe de récurrence راه اصعب سؤال في لي سويت هو لا ريكورونس بطبيعه الحال ديالكم نتوما d'après le principe de récurrence لا بس بيسو كانت خارجه d'après le principe de récurrence pour tout n appartenant à n un est inférieur strictement à 5 sur 4 هذا الريزولتا هو باش غادي نخدمو في لا مونوتوني نفترضوا ما عرفناش قادو لا ريكورونس نقدر ندير لا مونوتوني الا بغيت فاهمين لا كيسيون نيميرو 2 لا كيسيون نيميرو 2 اش قال لك montrer que la UN plus 1 moins UN 3 petit a خصنا un plus 1 moins un égal 1 لا داكشي اللي خصنا نوصل 1 sur 5 un plus 1 ياك moins un moins 4 sur 5 UN هذه ديال توحيد المقامات ايمان اللي قلنا في الاصل الا جينا ناخذ توحيد المقامات هو الا بكالكولاتريس حسن موان ان تنجيب وحده بازياتون وتنوحد تعطينا هي 5 1 un moins 5 un sur 5 plus 1 هادشي انت واقيلا توحدي المقامات لكل شيء فهمت تعطينا هي موان 4 sur 5 un plus 1 هذيك الساعه بغيتي تخدمي انا صراحه هذيك لابروش ما تخدمش بها ولكن اسهل كتقول اسهلهم هي هذه اسهلهم هي اش نضربو في المقلوب اسهلهم هي تنشد هذا لو نومبر تنقص منه 1 كالكولاتريس في لا رياليتي اش درنا في لا رياليتي عندنا عملنا ب ان فوا 1 sur 5 moins 1 وهذه تحسبها بكالكولاتريس فهمنا هادشي اللي كاين في الحقيقه وهذه راه هذا هو الاصل صافي وملي غادي نحسبوها تعطينا هي موان 4 sur 5 ان بلس 1 وتنعملوا بموان 4 sur 5 ملي تنعملوا بموان 4 sur 5 كنضربوا واحد في المقلوب تنديروا بحال هكا تنحيدوها من حدا هذا حيت الزينه ان بلس 1 فوا لانفيرس ديال هذا 5 sur moins sur moins 4 وإلا حسبنا هادي تعطينا موان 5 sur 4 UN moins 5 sur 4 هادو لي تكنيك بالنسبه لشي واحد اللي ما تعرفش الماط كاع حنا حنايا وحنا فيريفينا انا نقول لكم واحد الحاجه باش تفهموا هاد القضيه حتى الباساج شوف امين شوف انا معاك انت راه دماغك تلفان مع هذاك التليفون لا والله تمام عندي الحق ندوز من الا عطاوني الريزولتا فينال عندي الحق ندوز ديريكتومون من هنا لهنا il a qu'à leur montrer que اون فوا ندوز لهادي نعطيها هادي صافي ما نفكرش قلتها لنا داك النهار اي قلتها لنا داك النهار اي باش ردوا البال باش ما تنساوش واني جاوبت انص نقطه تحط لكم هادشي خبتي بزاف في لي سويت تحط لكم ساهلين petit b مورا قال لك déduire que un est une suite croissante donc اشنو خصني هي un plus 1 هي un plus 1 هي un plus 1 moins un باش غادي نخدم بهاد الريزولتا اللي بينت دابا وغادي نخدم UN inférieur un strictement 5 sur 4 voilà le résultat ديال la récurrence اللي هو un inférieur strictement 5 sur 4 ياك on a un inférieur strictement 5 sur 4 وبنزيد داكشي كنت ندير قبيله في la récurrence وبارمي لي شوز اللي خلوني نختار هاد لا تكنيك حيت هاد لا تكنيك غادي نخدم بها في لا مونوتوني في لا ريكورونس تنعاودها جوج المرات نتعلم لها مره حتى تولي صافي اللي ساهل
implique امين شوف معايا UN moins. هادشي الاونتر با يا فتح اذا ما حل معايا دماغك وما شوف انا تشوف نقسم على 5 sur 4 ولا 5 sur 4 اش بقى لي دابا بنضرب في موان 4 sur 5 غيتقلب الترتيب. علاش حيت سي ان نومبر كي هي نيجاتيف شتي؟ ديما وقت ما ضربتي في نيجاتيف تيتقلب واش هي هاد لا كونتيتي بيسو واحد القضيه واش عندي الحق مني هنا نقول ان لا سويت الي كرواسون لا. لا أنا ضروري نقول UN plus 1 moins UN. حيت هذه يو ان بلس 1 موان يو ان تنكتب هذيك علاش نقول لا سويش راك خاصة شويه ضروري بطبيعه الحال قلنا لكم لي مات هما établir les conditions pour dire alors parmi les conditions la condition تعطيك الحق تقول انه كرواسون هي يو ان بلس 1 موان يو ان كبر من الزيرو او لا يو ان بلس 1 كبر من يو ان حتى الا شفتها ما عرفتش كيفاش غادي يخدم معاك واش يو ان بلس 1 كبر من يو ان ولا يو ان بلس 1 موان يو ان هادي حيت راه كاين تيقول لي يو ان بلس 1 كبر من يو ان حتى صح فاش هاد الشيء بعدا؟ لا مونوتوني ديال يو ان بلا لا croissant. موان يو ان. صافي دو يو ان Et croissant. croissant. اي كرواسون طلبوا منا لا كونفيرجونس Ah. Puisqu'il est On a UN majoré, croissante Ah, est yeah. majorée par 5 Et sur puisqu'elle 4, est alors elle est majoré convergente. par 5 Ah, il y a croissance déjà. Et puisqu'elle est majorée par H, si vous voulez majorée par H, 4. majorée par 5 sur 4. Il va te par, 5 sur 4. donc elle est, Elle est convergente. convergente. صافي؟ باقي غادي نوريك واحد اللي شوف هي تحطوا لكم بزاف نتوما جيومتري. اول حاجه نحط قدامي في ان في ان شحال عطاونا تما في ان ايكال يو ان موان 5 sur 4 دائما نحط قدامي في ان مورا قال لي كالكولي في 0 بيتي تا في 0 شنو هي في 0 فين ما كان ان غنبدلو 0 فوالا يو 0 موان 5 sur 4 يو 0 شحال 1 دونك شحال تعطينا هي moins 5 sur موان 4. 1 sur 4 ياك حيت 1 هذا هاي ماشي بحال 1 moins 5 sur 4 تعطينا 4 moins 5 هي moins 1 sur 4 صافي À 1 fois moins. هذا 0.25 باش تحطوا عليكم شحال 0.25 À 1 fois. يلا ورد البال طول بالك هنا الا قالك جيومتريك كالكولاتريس موان جيومتريك هي في ان بلس 1. 20 بلس لا جيومتريك لا اريثميك خصنا 20 بلس 1 غير هو اش يخرجنا من بعد الا قالك جيومتريك خصنا نحسبوا 20 بلس 1 رد البال 20 بلس 1 خصني نلقاها تسوى ان نومبر فوا 20 داك لو لا لا raison. raison. هي لا غير دابا شنو رد البال تنحط في ان كيما هي باش ما نتلفش تندير في ان بلس 1 سيتادير فين ما كان هاد ان تنغومبلاسيه ب ان بلس 1 UN plus 1. موان Moins 5 5 sur sur 4 عافاكم هادي حسبنا حنا في لا ريكورونس هاهي تتعاوني بزاف انا هادي هي 1 sur 5 فاكتور يو ان موان 5 sur 4 كبير كثير زعما اييه نقدر نكتب بها ديريكتومون ايكال 1 sur 5 صحيح بيقول لنا والو شافها لا لا هو راه تيقرر المط هي 1 sur 5 فوا 20 وعافاكم عاوتاني ما تنساوش ماشي نوقف هنا ونقول الوغ جيومتريك خصني نكتب خلينا. VN. علاش حيت القاعده باش نقولوا ان 20 تسويت جيومتريك خصني 20 بلس 1 Culon fois فوالا VN. نومبر فوا 20 واش يو ان بلس 1 كتساوي هادشي؟ كتساوي كتساوي هادشي؟ لا يو ان ديجا بلس 1 حسبنا. موان 5 sur 4 هي تسوى هادشي ديجا حسبنا حنا في لا ريكورونس داكور. هاي يو ان بلس 1 موان 5 sur 4 عطنا هادي نستغلوا هذاك الريزولتا ونربحوا الوقت صافي دو فان مالا est une suite géométrique. C'est une fonction. De raison. 1 sur 5. 1 sur 5 مورا قال لي كتستد فان en fonction de n on déduire que un égale هادي لا كيسيون بيتي سي ياك الا عندنا لا سويت جيومتريك رد البال عندنا جيومتريك عندي لا ريزون ديالها خصني لو بروميير تيرم باش ندير في ان اون فونكسيون دو ان Le premier terme fois la raison. فوالا دائما الجيومتريك عندنا فوا اصعب كيسيون تتكون في الجيومتريك هي هادي داكشي الاخر تيبقى حفاظه هو انتم تحطوا لكم ساهل غير الا حطوا فيها الكسره تتكون هذه صعيبه نقدر كاع انا ندير في راسي واحد الخير ونفوتها ونجاوب على لا كيسيون اللي بعدا كاع الا ما بغيتش تفهم سايلو ليا وندوز على ديك الساعه بغيت تقاد هذاك ما بغيتش تقاد تخليها هيا اون فان جيومتريك خلي نقص الله يحفظك. géométrique نقص. de raison h de raison 1 sur sur 5 et v0 شحال تتسوى Ouais, moins moins 1 1 sur sur 4. 4 صافي هادو هما جوج ديال لي دوني اللي خاصني على قبل في ان اون فونكسيون دو ان دائما يا اريثميتيك يا جيومتريك
غير لا كان جيومتريك تنخدم بلو برودوي تندير Vn Fois égal V0. le premier terme fois كون كانت arithmétique نديرو Vn égal à V0 plus صافي Plus la raison. لا ماشي بلوس لا ريزون دابا نوريكم بعد دابا خلينا حنايا راه باش تعرفوا كون كانت اريثميتيك نديرو بلوس ونديرو لي وندير شنو بارونتيز دابا؟ هادي جيومتريك جيومتريك دونك Vn égal à la raison fois وتندير لي بارونتيز وتندير la raison Puissance 1 sur 5 هادي 1. ولا بيسونس ندير N. فيها هاد لانديس موان هاد لانديس ماشي ديما ان كون كان عندنا في 3 كون قلنا N بيسونس moins P. ان موان 3 بي هو هذا هو لانديس ديال لو بروميير تاع صافي يعني اش هي ان موان 0 انا جو بريفير N. نكتبو ان موان 0 جو بريفير نكتبوها يعرفوا كاش كدير اي وانت فوق تولف تقول تندير ان موان 0 الا بقيت الا كنتي عارف كاع القاعده الا ما كانش بروميير تيرم 1 0 زعما الا كان 1 1 ان موان 1 كان 2 ان موان 2 فهمنا عطينا هي موان 1 sur 4 fois 1 sur 5 le tout puissance n صافي باين حتى لهنا وحنا درنا في ان اون فونكسيون دو ان اون ديدوير كو يو ان ايت ايغال يو ان الا بغينا نلقاوها ردوا البال دائما لا كيسيون كتكون مورا في ان اون فونكسيون دو ان يبا دائما لا كيسيون كتكون مورا في ان اون فونكسيون دو ان تيخصني نمشي للفي ان اللي عطاوني في الاول ديك الفي ان اللي طلبوا مني اللي عطاوني في لي دوني صافي ونخرج مجهول اللي هو فوالا UN. هي فاش غادي خصني نعزل يو ان في ان اون في ان ايغال يو ان موان 5 سور 4 تنحل المعادله VN plus 5. فوالا تنحل المعادله تيخصني نلقى يو ان شحال تتسوى دونك اشنو غادي ندير غندير موان 5 سور 4 عندي في ان دونك في ان بلس 5 سور 4 ايغال يو ان وندير لها لعبات المقلاة البيض اللي هي UN ان ايغال في ان بلس 5 سور 4 قلبناها شي والو ما درنا حتى حاجه باش ما صافي تفوتش نعوضو فوالا VN. تنغوبلاسي في ان اون فونكسيون دو ان اللي هي هادي دونك يو ان ايغال موان 1 سور 4 1 sur 5 puissance n plus 5 sur 4 هادشي اللي بغاوني ولا بغاو نعمل لك هادشي اللي بغاو صافي انا عملها وريتني واحد الحاجه. الا عطاوك شي ريزولتا Moins حتى ديريكتومون شوف الا عطاوك شي حاجه اخرى نفترضوا قال لك مونطري كو ديدوير كو يو ان ايغال شي حاجه عرفت البال حطوها لينا. الا نحط نحطوها طا direct. ديريكتومون ما نفكرش واخا هذيك تما راه غلطه داك اللي كتبها راه غلطه الاستاذ بن موان ضارب 5. المهم نديروش حنا ما عليناش نكتبوا داكشي اللي بغاو ياك شحال ياك هي هادي لا هذا موان 1 sur 4 إذا بقينا موان 5 نورمالمون تعطينا موان 1 sur Facteur 4 moins 5. فاكتور Moins 5. 1 sur 5 لو تو بيسونس ان موان 5 هادشي اللي بغات هما غلطوا غير واحد القضيه نتوما الريزولتا اللي عطاوك ولا تحطوا لهم ما تفكروش بزاف وحنا بريسك سالينا قال كالكولي لا ليميت دو يو ان شحال حنا في لا سي لا ميم شوز بيتي دي لا ماشي لا ميم شو باقي لا لي ما ماشي داروش موان حيت داروا خصو 5 هاد موان. موان عادي. هما داروا 5 موان قلبوا حيت للسن. الاشاره هنا الا ديال الا بغاو لا. الا بغاو تعمل ب 1 sur 1 sur 4 بيتي دي ليميت ان طون فيغ بلس لانفيني ديال يو ان ايغال يبا ايوا المهم بلس لانفيني موان 1 sur 4 فاكتور 1 sur Moins 5 5. puissance n moins 5 هنا باش نحسبوا هاد لا ليميت كنخدموا هذيك فوالا تنجي نشوفوا هاد بيسونس تنشوفوا هاد لا بيسونس هادي تفهم كدا عندنا البسط صغر من المقام. فوالا عندنا بس المقام ايغال إيغال 0 ديريكتومون كيفاش اشنو البسط شنو هو الماء البسط هو الفوق مقام مقام هو مقام هو الفوق. المقعد مقام. هو المقعد صافي المقام فاش هو صافي المقام. الا كان الفوق ولا نديرها الا كان الفوق صغر من التحت لا ليميت ديالها ايغال 0 زيرو. لا ليميت ولا كان ايغال 0 العكس بلس لانفيني الا كانوا بجوج بوزيتيف العكس ماشي ديما صحيح غير هو بالنسبه لكم ما يمكنش يعطيكم العكس اللي فيه نيجاتيف حيت ان با د ليميت بحال ما تلقاوش مثلا موان 5 سور 4 هادي ان با د ليميت تسمى اون سويت التيرناتيف ما صافي. يمكنش يبقاو كيكومبليكيو في هادشي لا ما يمكنش ولكن موان 4 سور 5 يقدروا يديروها لكم هادي ايغال 0 مستحيل هذا موان هذا صغر من هذا صافي وإلا كان كبر منه عقلوا عليها انتم بلس لانفين ما يمكنش يعطيكم شي حاجه ما خدامش صافي هاد لا ليميت دونك هذا بيعطينا 0 صافي دونك رد البال شوفوا هنايا اش بغا نعطيك هادي هذا 0 بيعطينا دونك هذا موان 5 اونتر بارونتيز موان 5 فوا موان 1 سور 4 اللي هي 5 sur 4. la justification limite Lim de 1 sur 5. n plus l'infini ايكال 0 1 sur 5 puissance n égale 0 نتوما قلنا بي سي اس في تي راه تيجي لكم كومبريزون وحنا تالينا لا سيسيون نورمال ديال 2015 15